سلام لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنبارطاجي معكم مهم ان كيك على الطريقه ديالي. جاسبر يعجبكم. المهم الا كنتو كتسمعوا شي صداع ولا شي حاجه، راه هنا حدايا ولدي كيلعب. عطيها الماء وعطيها، راكم عارفين داكشي اللي كيعجبهم الدراري الصغار، باش يخليني نهضر معكم، يخليني نصاوب. Alors, كنحتاجو دي غوسيت ولا دي انغريديون بلوتو بازيك. اول حاجه انا غادي ندير، يمكن لكم ديروا الحليب عادي، انا غندير هذا حيت هو اللي عندي دابا في ديال الصوجه. حليب نباتي على فاني. ابري غنحتاج منه واحد الكاس كبير. 3 البيضات، هنا عندي جوج وهنا عندي ديجا وحده كانت يلا دابا كنقاده وهي التحليات كيف درتها هنا. 3 البيضات. خميره ديال الحلوى عاديه حنا عندنا كتباع بحال هكا. السكر الاسمر، تقدروا ديروا السكر العادي، تقدروا تحليو بالعسل، المهم اللي بغيتو. انا عندي دابا حاليا هاد السكر هذا. و الكاكاو بور اللي ماشي اللي ما يكونش حلو. بغيتي ديروا الحلاوه، انا حيت ديجا غندير السكر دونك وي مامون. قلت لكم هذا لو كاكاو 100% بور، يعني ما فيهش سكر ما فيهش هذا. المهم تقدروا ديروا نتوما اللي عندكم، انا هنا كندير اللي عندي. وهنايا واحد الكاس درت تقريبا نص زبده مذوبه ونص الزيت. هي من الاحسن الزبده، انا كنفضل ندير شويه ديال الزبده في الكيك، كيجي زوين، كتجي زوينه لا تيكستور ديالو، كيجي هشيش. وبيان سور الطحين، انا هذا غادي ندير نخلط ونتخز شويه ديال الزرع وشويه ديال العادي، باش هكا ما يجيش باش يجي شي شويه صحي. بقاو معنا باش نوريكم الطريقه، وسمحوا لي على هذا الصداع. على بركه الله غنبدا هنايا بالبيض بيان سور. بسم الله. من الاحسن الا بغيتوا البيض باش تطلع لكم كيكه زوينه ما يكونش في الثلاجه، يعني ملي تبغيو تصاوبوها خرجوها بواحد شويه من قبل، واحد الساعه بحال هكا حتى ياخذ الحراره ديال المطبخ. غنزيد شويه هنا ديال الملحه، قبصه ديال الملحه. المهم كيكه بازيك ولكن كل واحد والطريقه ديالو. وغادي نحاول نطرب واحد شي شويه. بسم الله. بغيتو ما خاصكمش تطربوه بزاف باش ما يطلعش. غادي نزيد السكر، غنزيد ما يعادل، المهم كل واحد والحلاوه ديالو. انايا هنايا غادي تقريبا هاد الكاس وما غيكونش عامر. المهم نقلب على واحد المعلقه ونعاود نجي. الوغ فوالا ها هو. ما تنساوش ان السكر الاسمر هنايا ما تيكونش حلو بزاف. دونك فوالا انا هذا هو القياس اللي غندير. حنا اصلا ما كنبغيوش الحلاوه في الدار بزاف، دونك غنقرب شويه. حتى كيدير الرغوه. غادي نزيد الكاس ديالي بيان سور يكون دافي ولا برد كاريمون،
باش ما يخسرش لو كيك وما يطيبش بيان سور البيض. دونك غادي نزيدو بشويه بشويه وغنطرب. موراها غادي نزيد واحد الحليب، كاس ديال الحليب، بلوطو تاعنا واحد الحليب هذا باش زوين فيه داك لو غو ديال الفاني، فريمون كيجي زوين وخاتم. دونك غندير تقريبا واحد الكويس حتى هو باش يعطي لو غو زوين. حاولوا ما تطربوش بزاف كما قلت لكم قبيله باش ما المهم انا غنخوي هذا الشيء حيت ما كتعجبنيش الروينه. المهم ولدي راه محيح، علاش كنبغي نصور لكم وهو يكون ناعس باش كيخليني ما يبرزطنيش. لوغ من بعد غادي يبقى لينا غادي ندير واحد المعلقه كبيره ديال الخل باش كتعطي لو كيك واحد التفشفيشه، كيجي بحال هكا تقريبا واحد المعلقه، كيجي خاوي من الداخل مفشفش. المهم ما غاديش نحاول نطرب باش ما يهبطش ليا البيض. من بعد غادي ندير كيفكم تعبروا ولا ديروا عينكم ميزانكم. انا غادي نحاول نعبر بهاد الزليفه هذه. غادي ندير الزرع هنا عندنا سبحان الله الطحين ديال الزرع شكل دايره نوريكم. شتي مغربل مزيان مغربلين، يعني تقدري تصاوبي باي حاجه كاينش مشكل. هو هذا وولويت، ها هو القمح الكامل، واخا غتبان لكم مقلوبه في الكاميرا مي غادي نحاول ندير تقريبا واحد الزلافه صغيره، وغادي ميلونجي مع شويه ديال الطحين الابيض، درت النص ديال هذا. وغادي ندير الخميره. هنا عندنا الخميره بحال هكا، معلقه جوج معالق صغار من هذه كدير تقريبا ساشي تقريبا 10 غرام. دونك غادي جوج معلقات صغار هي ولا معلقه كبيره، ولا معلقه كبيره كاريمون. صافي ونحاول الا كانت عندكم، انا دابا حيت عندي صفايه فازقه من الاحسن تغربلوه عاد ديروا باش كيكون الطحين طاميزي، ما كيكونوش دوك الحبيبات وكيجيكم سهله في الخلط. انا هنايا ما غاديش ندير سميتو الباتور، غادي ندير ديال العود وغادي نخلط بشويه بشويه. المهم نتوما معايا.
الوغ كما كتشوفوا هنايا جمعت الروينه وداك الشيء. ها هو درت الطحين ديالي، غتبان لكم قهويه شويه لانها سنغمر فيها الزرع. وباش يجيكم ديما الكيك ناجح ويطلع لكم، ديما حاولوا ديروا الخليط ديال الكيك يكون ثقيل، ما يكونش خفيف باش ما يهبطش ليكم. انا نوريكم، نقلب الكاميرا ونوريكم. ها نتوما فوالا شتي خصو يكون بعدا او موان هكا. انا مازال كنديرو ثقل من هكا، مي دابا حيت غادي نزيد الكاكاو حتى هو راه بحال اون فارين، حتى هو غادي يزيد يثقل. داكشي علاش خليت لا تيكستور هكا. دونك دابا اش غندير، غادي نحاول نص ديال الميلونج نخويه، وعاد النص الاخر نخلطو مع الكاكاو، هو اللي غادي نزوق به باش يجي الكيك مزوق. فوالا ديما الكيك ديالكم ملي تبغيو تخويو هكا، هزوا الخليط بسم الله وديروا هكا، هزوا الفوق باش كيدير صافي. تقريبا درت النص. دابا هذا اللي بقى غادي ندير فيه الكاكاو. تقدروا تزيدوا فيه الكركاع، تقدروا تزيدوا فيه، المهم راكم عارفين لي فخويسات كاملين. مازال شي مره نبارطاجي معكم وحده ديال البنان حتى هي كتجي واعره. المهم انا قلت هذه كنت غنديرها قلت اجي نديرها لكم في الفيديو نبارطاجيها معكم وصافي. انا غندير واحد 2 معالق وغنشوف اش غيعطيني لا كولور. شتي هانت ملي درت الكاكاو تقلو شي شويه. الا جاكم ثقيل ديما، الا مشيتو تزدتو في الطحين بزاف وجاتكم الخليط ثقيل، زيدوا الحليب. الحليب هو الحل الانسب باش تقدروا تزيدوا ابخي ما خلطتوا كلشي. ما تقدروش تزيدوا الزيت لان ما غيتميلونجاش ليكم، مي الحليب كيجي مزيان. فوالا هذا هو اللي غادي نزيد. غادي نحاول ندير واحد الخطوطه بسم الله. المهم عشوائيه. فهاد الاثناء راه كتسمعوا الفران راني دايره كيسخن. حتى الطريقه ديال لا كويسون ديال الكيك مهمه بزاف. انا علاش كنأكد على هادشي، لان انا براسي ما كانش كيطبق ليا الكيك، كنت كندير بزاف ديال الاغلاط. واخا كنتبع بزاف ديال لي غوسيت، ومالوغوزمون كاين شي قنوات ما كيفسروش لك مزيان، مثلا الحراره ما كيفسروش لك البيض. داك الشيء اللي غدير لي زانغريديون ما خصهمش يكونوا باردين، درجه حتى الليمون اللي تخلطي فيه ما يكونش بارد ولا يكون نتي دافي باش الكيكه ديالك تكون ناجحه. صافي انا درت دابا. المهم غنديرها بازيك، ما غنزيد فيها حتى شي حاجه نوريكم. المهم درتها عشوائيه، ولكن ملي غادي تطلع غيبان الشكل ديالها زوين. هنا اصلا حيت عندي المول شويه صغير، ما عنديش كبير بزاف، وانا بغيت هذا الشكل، بغيتها تجيني طويله ما بغيتهاش كبيره، دونك درتها في هذا. هنا الفران فوالا راه دايره كيسخن 180 درجه الفوق والتحت، ولا تقدروا ديروا لتحت حتى تطلع وعاد ديروا الفوق. المهم على حساب الفران ديالكم. انا هذا ما عنديش مشكل، واخا كندير لتحت كتطلع وعاد وما كتحمرش ليا بزاف الفوق. الا بغيت الفوق خصني نطلعها باش كتحمر الفوق، مي الا كان كيطيب لكم من التحت والفوق من الاحسن شعلوا لتحت تطلع وعاد ديروا الفوق ديالكم. صافي كتخليوها. الكيك راكم عارفين كاين الفران اللي كيكونوا كبار خصهم واحد نص ساعه 45 دقيقه كيكه كطيب نورمالمون. ملي عنده صغير راه دغيا كطيب ليه كيكه جونغ
انا 30 دقيقه كطيب ليا كيكه، سورتو الا كان الفران سخون مزيان. المهم نعاودو نتلاقاو ان شاء الله ملي توجد لو كيك ديالي وتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. الوغ كما كتشوفوا ها هو الكيك ديالي وجد، فوالا. المهم هنايا كان عليا مني ندير ها هو تخرج وجا صراحه زوين، ريحته عاطيه، سورتو لافاني عاطيه ما نقولش لكم. كان عليا هنايا هاد الشوكولا حيت كان ولدي مبرصطني ونسيت ما درتها. ملي خويا نحاول نخربق شويه هكا بشي حاجه رقيقه، بشي كوردون ولا هذا باش تعطي الزواق اكثر، ولكن ماشي مشكل، نسيت انا خليتها بحال هكا ماشي مشكل. المهم هو لو غو. هنا كندير واحد الطريقه، كنشد مثلا شي كوردون ولا شي حاجه بحال هكا، كنحاول نتقبها هكا وغادي نخوي عليها، ونحاول نخوي عليها الحليب كونسونطري ماشي المحلى، لان غتجي حلوه بزاف. ابار الا ما كنتوش غديروا فيها السكر كاريمون، هذيك تقدروا تزيدوا، ولكن مع ذلك غيجي زعيق، غيجي حلو بزاف. دونك حنا عندنا كيتباع هذا ابو قوس ولا رينبوي اصلي، كنديروا مع القهوه ليكيفالون ديال بوريسيما اللي عندنا في المغرب، تتكون مسوسه. غادي نحاول تيكون هو حليب مركز، تيكون خاسر. هانتوما كما شفتوا تقبتها، وغادي نكب واحد شويه، نحاول قلت لكم غنحاول نكب شويه بشويه. هاد الطريقه كتعطي الكيكه ما نقولش لكم كتجي زوينه، كتفزقها وكتهشها. حاولوا ديروا معلقه باش ما يتكبش لكم بزاف، فوالا. هذا كيبرزطني، غادي نحاول نخوي هنا شويه بداك التقيبات تشرب الكيكه مزيان صافي. وغنخليها حتى تشرب الكيكه ديالي. من الاحسن تكون سخونه، بيان الحليب يكون عادي. هنا انا عندي كان باقي برا، يعني باقي ما استعملتوش، اول مره نحلو كيف كان باقي برا. صافي غنحلي الكيك ديالي ها هو كما كتشوفوا، تشرب مزيان. هذا نخليها برا هكا، نغطيها بشي حاجه نخليها تشرب مزيان داك ديك سميتو ديك الحليبه. غندير واحد البلاصه بانت ليا ما فازكاش، فوالا. تقدروا تزوقوها باش ما بغيتو، انا غنخليها بازيك هكا. او لو طون غنخليها تشرب وداكشي. وهذا نخليكم نتلاقاو، ماشي نخليكم نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. يلا اتو تاع. المهم البنات ما قدرتش نصبر، قطعت واحد الطريف فريمون واعره، سورتو ملي كتسقيوها بالحليب بوريسيما، ماشي ناسله، بوريسيما الحليب محلوش. شتي كتجي هشيشه وطبال ان ديليس والله. على حسابي جربوا هاد الطريقه كتجي واعره. انا حطيتها هنايا في الطبسيل، ما صبرتش قطعت هذا. انا غيبان لكم شي شويه جات عريضه هكا، لان المول عندي هانتوما المول عندي صغير من هنايا. المهم هذا خصني نشري شي مول اخر، هذا يبدا بانيا به دابا عريض عندي، عريض وداير هكا. داكشي علاش غتجيني الكيكه
هاكا ما تجيش عاليه شي شويه، مي جات زوينه فشفشه وبنينه. داك الحليب ملي كتسقيوها بالحليب كتجي خطيره خطيره. المهم تقدروا هنايا ديروا شي باش ما يبقاش يبانوا التقيبات. انا دابا حيت غناكلها يعني هكا بيناتنا، يعني ما ماشي الضياف ولا شي حاجه ولا يمكن لكم تذوقوها ديروا شوكولا من الفوق، ذوقوها هذا كوكو، ديروا كونفيتور ما يجيش لانه شوكولا. المهم ان كلاصاج ديال الشوكولا هو اللي غيجي زوين. تذوقها باش تغطيو هاد التقيبات، ولا تقدروا انا حيت دابا باش تقبتها بواحد غلايض شي شويه. الا درتو الكوردون غيجي احسن، غيكون رقيق، يجيو التقيبات رقيقين. مي فريمون على حسابي جربوها كتجي زوينه. وسورتو الا كان عندكم الحليب ديال الفاني، راه كيتباع في مرجان في لي سوبر مارشي دابا ولا اغور. لو لي دو فاني كيعطي حتى هو واحد الكو خطير بزاف. نتمنى نكون فتكم ولا واحد شويه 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 شويه، واخا راه الكيك باينه الغصه ديالو باينه. هي كاستيون ديال لي زانغريديون كيفاش تخدموهم، كاستيون ديال كيفاش طيبوا لو كيك في الفران. ملي يطيب تفاو عليه وتحلوا، ما تخرجوه سور بلاص، خلوه شي شويه في الفران وتبسموا عليه الفران باش ما يهبط، باش ما يجيش داك لو شوك تيرميك ويهبط لكم الكيك كامل. هاد لي تكنيك مهمين في الكيك باش كيبقى الكيك عاير، كيبقى زوين وكيجي مفشفش ما كيجيش. وهي غتجيكم هاد لا كولور مارون حيت بيان سور حيت درت الزرع، دخلت الطحين ديال الزرع. يلا نتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو وتلايكيو باش تدعموني ونقدر نزيد لي فيديو وتشجعوني. يلا بسلام عليكم.